احلى اصدقاء واحلى حبايب. توحشتكم برشا برشا برشا، وصدقوني والله عندي برشا ما عملتش معاكم live، ما حكيتش معاكم هكا en direct، ولكن الظروف هي اللي يعني حاكمه. المفيد اليوم جيتكم بوصفه تحفونه برشا ومزيانه وسهلة، اللي هي اسباغيتيس بالصلصه البارده، اللي هي بالصلصه الخضراء. ان شاء الله تعجبكم، تابعوا كيفاش انا عملتها وطيبتها، وراهي بنينه برشا وتتاكل باردة، وان شاء الله تعجبكم الوصفة. تابعوا معي. اليوم حبيت نشارك معاكم الصلصه البارده، الصلصه الخضراء بالسبيناكس، شو اسمه هو، يا ربي لا اله الا الله محمد رسول الله، بالسبيناكس بهذا نسيت اسمه، حتى نتفكر اسمه بالعربي تنقول لكم. به انا راني تلقائية برشا، يعني اذا باش نقص منه الفيديو لا حتى شيء، يعني اللي فما واللي تقال تقال، هو هذاك. به هوني عملنا حطينا القلايه، ولا تحبوا طنجره صغيرة ولا على كيفكم. تحطوا شوية زيت، انا حطيت شوية زيت وحكيت 4 سنينات ثوم، 4 سنينات ثوم متوسطين. يسخن لنا الزيت شوية وتنقول لكم شنو اللي نعملو. هوني قليت الثوم في شوية زيت، وتوا باش نقلي معاها السبناخ كيف ما تشوفوا، يعني نحط السبناخ الكل بشوية بشوية، نبدا نعرج فيه فوق النار، وتشوفوا معايا وكتبوا معايا كل شيء سهلة، ما فيها حتى شيء ما فيها. السبناخ على القدر اللي نتوما يعني قداش باش تعملوا كمية المقرونه، يعني على عينكم ميزانكم. اذا كان باش تحطوا نتاع 4 اصحنه، يعني ديما تزيدوا في الكمية وكهو. تعرفوا السبناخ ما يبذرش، يعني على قد ما تقليه وتعرجوا شوية كيفو كيف السلق، يعني قد ما تعرجوا يولي شوية. شوفوا معايا البنات، بعد ما قلينا السبيناكس شوية هكا هشيناه مع الثوم، ما زدنا عليه حتى شيء كيف ما تشوفوا هوني. هذايا يعني قدر باش نعمل سباغيتي نتاع 2 اصحنه، مش حاجة كبيرة. انا باش نرحيهم توا، باش نحط معاهم اي نوع جبن تحبوه نتوما. انا باش نحط هذوما الانواع هذوما اللي فيسع فيسع يتحلوا معانا. نمشي نرحيهم ونرجعوا مع بعضنا. كيف ما تشوفوا بعد ما رحيناها، حطيت عليها شوية crème fraîche ورجعتها في القلايه نتاعها. توا باش نحط فيها، ما تستحقش فحات البنات، راهو شوية فلفل اكحل وشوية ملح، يعني ما تستحقش حتى شيء اخر. المفيد هي يعني تحط الثوم هو اللي يعني اللي باش يبننها. شوية فلفل اكحل وشوية ملح. سبناخ، شوية جبونات اللي تحبوا نتوما، حتى كالمرحي انا حطيتك اللي يسيل، يعني يجينا مزيان يشد مع السباغيتيس. وشنو التفويح، في شوية فلفل اكحل وشوية ملح وشوية crème fraîche. يعني شوفوا معايا المقرونه قاعدة تطيب، شفتوا؟